السلام عليكم متابعي قناة استفد. اشترك الآن عبر الزر الأحمر وفعل الجرس. شكرا لك. فوائد اليانسون مع العسل. اليانسون من النباتات المفيدة جدا لصحة الإنسان، ويتم استخدامه مع العسل ليشكل عامل قوي في مساعدة الجسم على تقوية مناعته ضد الأمراض وتعويضه عن جميع المشاكل الصحية التي تتعلق بالمناعة، ولهما فوائد كثيرة من فيتامينات ومعادن وأحماض وعناصر غذائية كثيرة، وسوف نوضح فوائد اليانسون مع العسل عند إضافته إليه. اليانسون من الزيوت الطيارة الذي يحتوي على مواد غذائية ومجموعة من الأحماض، وكذلك فهو يحتوي على زيوت وأحماض ومعادن لصحة الجسم. أما عسل النحل الطبيعي ففيه من الفائدة ما يكفي الجسم من احتياجاته، لأن العسل توجد به بروتينات وسكريات وأحماض وكالسيوم وفيتامينات ومعادن بنسبة تفيد الجسم وتحد من الأمراض الضارة والمزمنة. ومن فوائد اليانسون والعسل علاج السعال وطرد البلغم. يتم تناول مشروب اليانسون والعسل للمرضى الذين لديهم سعال، ويساعد على طرد البلغم وتهدئة السعال، ويساعد مرضى الجهاز التنفسي في توسيع الشعب الهوائية والتخلص من ضيق التنفس. مقوي للمناعة. عند إضافة العسل لمشروب اليانسون يتم خلط عناصر ومواد غذائية كثيرة، فهي تساعد على تقوية المناعة وتكوين أجسام مضادة لمواجهة الفيروسات. هذه الأجسام تتكون من عناصر غذائية كثيرة. علاج الغازات والتقلصات. تتعرض المعدة للبرد والتقلصات بسبب تغير الجو أو وجود الميكروبات، وخليط اليانسون والعسل يساعد على التخلص من غازات وتقلصات المعدة بشرط تناوله دافئا. خفض ضغط الدم. يساعد اليانسون على خفض ضغط الدم بالنسبة للأشخاص الذين يعانون من ارتفاع ضغط الدم، ويساعد على ارتخاء الأعصاب، فيعمل على التقليل من الضغط العصبي والتوتر النفسي. تهدئة الأعصاب. يساعد على تهدئة الأعصاب وارتخائها، وبذلك يزيد في استقرار الحالة النفسية، خاصة في ظل التوتر النفسي والعصبي. اليانسون والعسل لطرد السموم. يساعد الجسم على التخلص من السموم وطردها خارجه، ويحمي من تكون الخلايا السرطانية، وهو معزز ومنشط لعمل الجهاز المناعي، فيطرد السموم ويمنع من تكون الخلايا السرطانية في الجسم. تنشيط الكليتين وتحسين وظائف الكبد. نظرا لما يحتويه العسل واليانسون من فوائد، فهو ينشط الكليتين ويساعد على تحسين وظائف الكبد وعدم تليف الكبد وعدم وجود خلايا سامة داخل الجسم. التخلص من الأملاح الزائدة. يقوم بعملية غسل الجسم من الداخل وتقليل نسبة الأملاح وضبط مستوى السكر في الجسم، ومع كثرة استخدام اليانسون والعسل تقل نسبة الأملاح في الجسم، وبالتالي عدم وجود تورم في القدمين أو تشققات زائدة أو عدم وجود ألم في أحد الجوانب. ضبط مستوى السكر في الجسم. من فوائد اليانسون المحلى بعسل النحل الطبيعي هو ضبط مستوى السكر دون الحاجة لتناول سكريات، ويحد من وجود أمراض السكر، فهما يمدان الجسم بحاجته الغذائية دون تأثير في مستوى السكر. طرد الغازات. يساعد اليانسون مع العسل في طرد الغازات وعلاج الانتفاخات، ولكن لا بد من تناوله دافئا، فهو مريح للمعدة ومناسب عند عسر الهضم وحدوث تقلصات في المعدة. طريقة تحضير مشروب اليانسون بالعسل. نقوم بغلي كأسين من الماء، ونضيف اليانسون ونغلي لمدة دقيقتين، ثم نضيف ملعقة من العسل ونحرك المشروب. في النهاية نسأل الله لنا ولكم العفو والعافية.